اذا شفت بنيه حلوة قدامك، شو تقول بقلبك عليها؟ حلوة؟ اي. الله يحفظها لاهلها. سبحان الله. لا، يعني واحد شو يقول قابل؟ هي وحده تجي فكره، فكرتين، ثلاثه، كومة تجي. بس هي حكاية التنقال، يعني كان العافية هاي، فدوى الله. ولد حلو لطيف، يعني ها هي. الله يحفظها يا ربي، هنيالي هنيالي يكون بمكانها، هذا العام كتبوا علي. والله انا اشوف بنيه حلوة قلبي يروح وياها. ما اقول شيء. لا، اقول الله يستر عليها. اي، الله يستر عليها غير. فدوى قلبك حبيبتي. حبيبتي راسا. قبل بعد حلوه، شو عشان اقول لها؟ قلبي واحد يقوص بخفقان عبالك. يما قلبي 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 قلبي، انت روحي، انت حبي. يما قلبي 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 قلبي، يما قلبي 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 قلبي، انت روحي، انت عمري كله، غيرك قلبي ما مله، وربيتي بقلبي عله. يما قلبي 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 قلبي، يما قلبي قلبي قلبي. مو اقول بقلبي، اقول لابراهيم، اقول زين العابدين، اقول له شوف هاي الكارثه، بس لا. زين. مثلا اذا ويانا بنات هيك نتسه علي، يعني ايدك اليسرى او اليمنى او وراك او قدامك او بالنظره، مجرد نظره عينه، وين تروح هو وياي. مو هي المشكلة انه قلبي من يشوف بنيه حلوة يقوم حتى ما يحكي. اي، بعد على الصامت يعني، بس كل شيء فطره، فشي فطره انه الجمال، الله جميل يحب الجمال، فالجمال الواحد قلبه ينفتح له هيك شيء بصورة عامة يعني. يعني هو الشكل مو مطلوب، يعني اكثر شيء الحلوين يصيرون شخصيتهم ما حلوه. وانتي؟ ما ادري عندها. لا تغشين من عندها. لا، ما اغش، بس هو يعني بشر، هذا حلو هذا ما حلو، شنو فرقه؟ على قولتي يعني هم الشخصيه. وايد اشياء يعني تخطر ببالي، مثل يعني احبها، اريدها، شوكت يعني التقي فيها، يعني اتمنى او انتظر اليوم اللي اشوفها فيه، هيك اشياء. ماكو اي شيء يعني بقلبه عليها، بان هاي حلوة وتستحق العناء، مثلا اذا اروح اصارحها او اي شيء. احنا ما نريد تروح الصالح.